السلام عليكم اخوان. اليوم ان شاء الله نشوفوا كيفاش نبروتيجيو واحد سورس داليمونطاسيون، ولا الا كان عندك شي موتور في لاصورتي ديالك، ولا عندك شي موتور وخايف عليه الا تلاقاو لك لي فيل في لاصورتي، ولا كان عندك شي مشكل ديال الكول سيركوي، كيفاش تحميه بواحد الكونسيبسيون اللي هي بسيطه، بواحد الرولي وجوج ديال لي ريزيستانس ديال 10 كيلو وواحد البوطون بوسوار، يعني بها باش كدير روزيت باش تعاود تخدم لك داك هاد الكونسيبت. اول حاجه خصك واحد الرولي ديال 5 فولت ولا ديال 24 ولا ديال 12، يعني باي رولي يمكن لك على حساب لاصوص ديال لاليمونطاسيون اللي عندك. الا عندك لاصوص ديال لاليمونطاسيون ديال 12 تستعمل رولي ديال 12، وإلا عندك لاليمونطاسيون ديال 24 تستعمل 24. انا اليوم ان شاء الله عندي جوج ديال لي سورس داليمونطاسيون، عندي سورس داليمونطاسيون 5 فولت، لا خديت واحد الرولي ديال 5 فولت، وعندي سورس داليمونطاسيون ديال 12 صايب رولي ديال 12. الشيماء سهله كما كتشوفوا معايا. هاد لي رولي هادو راهم موجودين في السوق وما غاليينش. كما كتشوفوا كيفاش غنصايبوا هاد البروتيكسيون ديال على وديت لي شورت سيركوي، راه سهله. كنحط الرولي ديالنا هو هذا كما كتشوفوا، هذه هي لابوبين ديالو، هاد الطرفين هما لابوبين، وهذا هو الكومان، وهذا هو نورمالمون كلاوز الكونتاكت لي نورمالمون فيرمي، وهذا الكونتاكت لي نورمالمون اوفير. كنجدو الرولي ديالنا كنحطوه هكا قدامنا، كنكريو الشيما ديالنا، كنصايبو الشيما ديالنا. هادي لابوبين، هادي ا 2 وهادي ا 1. هذا هو الكومان ديالنا، كيمشي لنا الكونتاكت لي نورمالمون كلاودز هو هذا نورمالمون فيرمي، والكونتاكت نورمالمون اوبن اللي هو نورمالمون اوفير. كنجيو هنا كنعطيو لابوبين ديالنا اللي هي ا 1، كنعطيوها لاليمونطاسيون اللي عندنا لا سورس اللي عندنا، يعني بحال هادي كنحطو بحال فيزيبل ولا فاريستونس، يعني كون بروتيكسيون على داكشي اللي عندنا، يعني لا شارج اللي عندنا، واش عندنا موطور ولا عندنا بولا ولا عندنا اي حاجه. كتجي لهنا الكومان كديرلو الموان، يعني لا سورس داليمونطاسيون ديالنا الان اللي عندنا هي هادي لونطري ديالنا، هي هادي اللي عندنا. كنعطيو الموان كنعطيوها للكومان، والبليس كنعطيوها نيشان ا 1، يعني كنعطيوها لابوبين. كنجيو كناخدو واحد ليد ديال السينياليزاسيون ديالنا اللي هي من ناخدوها نيشان اللي عندنا، كنديرو لها واحد الريزيستانس ديال بروتيكسيون. من تما كنديو الليد ديالنا الكونتاكت نورمالمون فيرمي، يعني في ليطا روبو كيبان لينا راه الليد شاعله. الليد اللي عندنا كنديرو ليد مثلا ليد روج، يعني في ليطا روبو راه شاعله. هنا الريزيستانس اللي عندنا ديال 1 كيلو ديال 10 كيلو اوم، عفوا ناخدو ريزيستانس ديال 10 كيلو اوم ولا ديال 1 كيلو اوم على حساب لاليمونطاسيون اللي عندنا. ناخدو هنا ريزيستانس ديال 10 كيلو اوم في هذا المثال هذا. كنجيو هنا الكومان ديالنا كنديرو هاد البوش بوطون، كنديرو هاد البوش بوطون اللي هي السويتش اللي عندنا، كنديروها كوم روزيت ولا كوم اكسيون ديال كوم، هي باش نوركو على البوش بوطون. فاش نوركو على البوش بوطون غتاليمونطا البوبين، يعني تاكسيتا الرولي من الكونتاكت نورمالمون كلوز يولي لنا الكونتاكت نورمالمون اوبن، عطينا واحد طونسيون في السورتي اللي هي الطونسيون ديال لونطري. هذا هو البليس نيشان، كنديوه نيشان لا سورتي، ها هو بليس الاوش ديالنا. كيبقى لنا لا سورتي ديالنا هي اللي غتكون خارجه لنا من نورمالمون اوبن، هي موان في الاوت ديالنا. كنجيو لهنا لابوبين ديالنا كنشانتيوها مع نورمالمون اوبن، يعني ان فوا تاكسيتا لنا الرولي، يعني فاش نوركو على هاد السويتش يطلع لنا الكونتاكت، يتسد لينا الكونتاكت، غتخرج لينا لاليمونطاسيون اللي في الان تولي لنا في الاوت. كنجيو لهنا كنديرو واحد السينياليزاسيون، واحد ليد ديال السينياليزاسيون هنا باش تبان لينا راه تاكسيتات لابوبين ولا ما تاكسيتاتش، داكشي على حسابكم نتوما. كنديو هادي نيشان ريزيستانس باش تشعل لينا، كنديوها البليس ديالنا. هنا ريزيستانس ديال 10 كيلو اوم، نديروها ليد فيرت هادي اللي عندنا فيرت. كنجي لهنا كنجيو سويتشا كنجيبوها لهنا، يعني ان فوا اكسيتا كديرنا. كما كتشوفوا الشيما سهله وبسيطه. حنا نطبقوها دابا في واحد بلاك دي سي ونشوفوا. انا كنت ديجا بديت في الشيما،
نحاول نزيد غير البوطون بوسوار ديالي، ها هي عندي، نحاول نزيدها باش تبان لينا الشيمه هادية كما كتبان لكم نتوما. انا كنزيد البوطون ديالي هنايا، كنجيب الليد اللي عندي ليد فيرت، ها هي كنحطها في ليطا انيسيال ديالها، وكنجيب الليد روج كنحطها في لاصور في لونطري ديالي، يعني فوا كنجيب لاليمونطاسيون خصها تشعل ليا الليد روج. كما كتشوفوا معايا هذا هو البليس، انا جايبو من واحد ترونسفون ديال لاليمونطاسيون، اوتوماتيكمون كتشعل ليا الليد، كتشعل ليا الليد، كتقول لي راه ان الرولي في ليطا غوبو، يعني فاش غنوريك على بوطون بوسوار كتعطيني واحد اكسيتاسيون رولي كيعطيني واحد السورتي. كما كتشوفوا معايا انا جبت هنايا ديال لا سورتي اللي كاينه في الكونتاكت نورمال اوفير، انا خديت فيها الموان ديال هذا الموطور اللي عندي، وخديت البليس خديتها نيشان اللي خارجه ليا في الار. كما كتشوفوا معايا ها هو الموطور اون مارش يعني كيدور. نحاول دابا ندير واحد الكور سيركوي بسيط ما بين لاليمونطاسيون ديال السورتي، يعني هنا غنشانتي الموان مع البليس ونشوف شنو يوقع. كما كتشوفوا معايا انا شانتيت الموان مع البليس، اوتوماتيكمون كتعطيني رولي كيقطع لا سورتي ديال الطونسيون في السورتي. يعني يمكن لك هنا الا وقع لك شي تماس كهربائي ولا تقطعوا لك الخيوط، اوتوماتيكمون فاش يوقع لك الكور سيركوي غتقطع لك لاليمونطاسيون. وحتى لاليمونطاسيون كما تشوفوا معايا دابا لاليمونطاسيون في الترونسفو ديالي ما كتاثرش. مثلا هنا ديما الموطور هو كيدور، واخا كتشوفوا معايا هنا لي لومب ديال الترونسفو ما كيتاثروش. ف الى شنتيتها هنا كتبان لكم بوطون، كتبان لكم الليد حمراء ما كتبانش. كما كتشوفوا يمكن لكم كاع تصايبوها في واحد السيركوي صغيور كيف ما هذا. ها هو انا صايبته على شكل سيركوي بسيط، هي الان وها هو الاوت. ها لاليمونطاسيون ديالي هي اونيطا غوبو شاعله ليا الليد الروج، اونيطا مارش هي شاعله ليا بوطون. هنا نحاول نلاقيهم بيديا ونشوفوا واش الموتور غادي يدور ولا لا. ها هو الموتور دار، اوتوماتيكمون غادي نلاقي لي فيل ديال الموتور كتشعل ليا لا لامب روج، يعني كتقول ليا راه كاين واحد التماس كهربائي، واحد شو السيركوي كتقطع ليا لاليمونطاسيون على الرولي، كيبقى ليا الرولي بروتيجي ليا لاليمونطاسيون ديالي. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو وشكرا.